صح لسانك. صحة أبدانكم. طول عماركم. اسلم. طول عماركم. أعزك رحمه الله. طول عمرك يا حمودة. غليبة. غليبة. مثل الذي ياطع على الشوك حافي. حافي. وفكرت في ربع قريب نسوني وذكرتهم بمسجلات القصايد. عسى الله يبيع اللي يبيع ابن عمه. وينساه لا شبت عليه الوقايد. عيب على الرجال ياكل ذراعه ما به علم الا بدرس وشهايد. عيب على الرجال ياكل ذراعه ما به علم الا بدرس وشهايد. وقت الرخاء يا اخوي ما في خوه ولا صار وانت اخوي وقت الشدايد. في ايام وايد والليالي سريعه وباقي من ايام السعاده. شرايد اصار وقت الحر ما ذقت نفعك ما ابغاك لهبة نسيم البرايد. يا سلام صح لسانك. بعد اذنكم يا شباب بعد اذنكم يا اصحابي. اسلم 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 ولو اني حافظ الباقي بجيبها كامل لكن حفظت بعض الابيات. طيب يقول طير المحبه على الهده ايه لا اشوف دمعه اشوف دمعه على خده لا يحسبني فلا بالي باب الهجر لم فتح سده الهجر موتي وغربالي طير المحبه على الهده والهد ما هو يورالي يا عاشق خاطرك هده الوصل لا بد يصفالي. سلامتكم. سلام صح صوتك صح لسانك. استاذنك يا شيخ بابيات. اسلم وليس من الدين عجل. وليس من الربع. اسلم عندك خلي قول يا اخو.